راح ندير معكم تحلية الليمون بزاف بنينه ومقادير جد بسيطة، والصراحة انتعاش كي تاكلوها. انا في الصيف نديرها تقريبا مرتين في الاسبوع بمكوناتها بسيطة. يعني راح نبداو بالمقادير. في كاسرونه درت 2 ملاعق سكر، 2 ملاعق flan vanille، ما راكم تعرفوا السكر راه غايب vanille اختياري. درت 2 ملاعق مايزينا، قشور حبه ليمون، درت نصف لتر حليب، خلطتهم مليح على النار، خليتهم حتى يتقال الخليط تاعنا مليح. جبت حليب وجبت البسكويت تاعنا، استعملوا اي بسكويت عندكم. انا جبت هذا ال moule، راح نغمسهم في الحليب ونستفهم كامل في ال moule، ونجيب الخليط تاعنا بعد ما عقد معنا، نفرغ نصف الكمية ونزيد نعاود ندير البسكويت اللي غمسته في الحليب طبقه ثانية، ونزيد نفرغ نصف الكمية المتبقية. راح نديرها في المجمد يبرد. نروح نديرو كريمة الليمون. هنا عندي نفس العبار تاع الليمون وتاع الماء، عندي كاس ليمون، كاس ماء، 2 ملاعق سكر اختياري، 2 ملاعق مايزينا، ونديروه على النار حتى يتقل الخليط معنا. هنا بعد ما تقل الخليط فرغته في اناء اخر، غطيته papier film ونخليه يبرد. انا الصراحة ما خليتوش يبرد. هنا راح نفرغ الخليط تاعنا ونرجعه للمجمد مده ساعتين. والله جات بزاف بزاف بنينه ووصفاتها سهلة. يعني البسكويت استعملوا اي نوع عندكم، التزيين اختياري. درت ليمون ورشيت شوية جوز الهند. نقول les abonnés تاعي جداد مرحبا بكم في قناتي، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم، وما تنساونيش بال like parce que مازال ما حققت 4000 ساعة. نتمنى تدعموني في المشاهدة برك، لازم نحقق نسبه المشاهدة 4000 ساعة. نقول لكم يعطيكم الصحة وما تنسوش تجربوها. سلام.